السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الحرشه عامرة. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا باش تشوفوا طريقه تحضير والمقادير. بالنسبة هنايا للمكونات ديال الحرشه، عندي هنايا السميده، تقريبا هنايا نص كيلو ديال السميده، كاس ديال الزيت ما غاديش نديرو كامل، شوية ديال الملحة، شوية الخميره ديال العجينة وخميره حمراء وشوية ديال السنيده. عندي هنايا الزيتون الكحل والفرماج. اول حاجة غادي نبسبس السميده ضروري. هنا غادي ندير سنيده، شوية د الملحة، الخميره د الحلوة. بالنسبة اللي كيدير بالعبار يدير معلقه، واللي كيدير الساشيات يدير ساشيه وحده. عندي هنايا الخميره د العجينة، وغادي نخلط غير بالماء. ودابا كنضيف الماء تدريجيا. بالنسبة هنايا للمول راه درت ليه دهنتو بالزيت والسميده. هنا كنقسم الخليط على جوج. دابا هنايا كندير الفرماج والزيتون الكحل، هنا من بعد ما درت الزيتون والفرماج غادي ندير السميده من الفوق بحال كنغطي بها. كنستمر بهذه الطريقة حتى نغطي مزيان الفرماج والزيتون. هنا كندبر عليها السميده من الفوق. في هاد اللحظة راه كنكون مسخنه الفران، كيكون الفران شاعل. ايوا صافي كنديرها في الفران. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحرشه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. مرحبا بكم في فيديو جديد.